غريب علينا لدرجة ان شاكين شكونهم هذا، مش شكون وراهم، مش شكون باعثهم. ان شاء الله الابحاث، ولا احنا عندنا ثقة في الامن نتاعنا ان الابحاث تقوم معناتها كما يلزم باش نعرفوا شكون وراهم وشكون اعطاهم وشكون شجعهم. شنو الحل حسب رايك؟ بالنسبة لنا احنا الحل انا باش نوقفوا البيع نتاع التذاكر وما نبيعوا كان l'abonnement، وباش الناس هذوما زاد كيف كيف باش تكون عندنا قوائم فيهم وباش يشوفوهم اللي باش يتعاقب واللي زاد كيف كيف ما عادش حاجتنا بهم باش يكونوا في الملعب الطيب المهيري. صور خاصة من زملائنا مالك ساسي وأيضا مراد الترابلسي، يعطيهم الصحة. حتى معناها كانت أحداث العنف قريبة وقريبة جدا في مدرجات ملعب الطيب المهيري. يا فرحة ما تمت، تدشين الملعب، عودة ال CSS باش يلعب في ملعبه أمام جماهيره، منتصر على حورية كوناكري، متأهل، لكن العرس.